بونجور، معكم مدام مها. مادة الفلو لي ميثودولوجي دو فلو. كلنا بنعرف نحن أنا كلامي موجه لطلاب السنة الرابعة بمادة الفلو اللي هي فرونسي لونغ إترانجير. هالمادة صعبة، في كتير ناس بلاقوها صعبة كتير لمفرداتها، لأن مفردات كلها اشتغلوا عليها علماء لغة أجانب، وكل مفردة جديدة ما هي مطروقة في حياتنا، لذلك بنلاقيها شوي صعبة. فهل عم تحكي هالمادة دايما هم كل علماء اللغة كيف التعرف على اللغة، وطبعا اللغة الثانية اللي بدنا نتعلمها، وشو هي أسهل الطرق اللي ممكن نعتمدها لحتى نقدر نخلي الطالب يتعلم لغة تانية. فطبعا مشيوا خلال من القرن التاسع عشر لحد الآن، نحن هلأ بال21، كيف عم تتغير منهجيات اللغة، كيف النهج عم يتغير في طرق التعليم مع طبيعة الحياة. هذا شيء طبيعي، مع طبيعة الحياة بيتغير طريقة تعليمنا وطريقة توصيلنا للمعلومة، وطريقة اللي بيكون فيها الطالب مستعد يتقبل هالمعلومة. فمرينا بهال200 سنة اللي مرقوا بمنهجيات كتيرة، كان من تراديسيونيل، كان من ديريكت، اوديو اورال، ستركتورو جلوبال، والكومونيكاتيف. كلهم هدول عبر هال200 سنة اللي مرقوا، وبدي أنا هلأ أشرح عنهم شوي حتى سهل فهم هالمادة على الطلاب اللي بتلاقي إنه هالمادة صعبة. فأنتوا هلأ معي بدي أقرأ لكم، أنا كلهم ترجمته بس برجع بضيف عليه أفكار وأنا عم أشرح. عنوان درسنا هو ميثودولوجي كونفنسيونيل اي نون كونفنسيونيل، يعني كان في نهج تعليمي قديم اسمه منهجية تقليدية اللي اعتادوا عليه يدرسوه، وبعدها طلع نون كونفنسيونيل من قريب. طلعت هالطرق هاي لا تقليدية، يعني ما بتعتمد على الطرق السابقة. ونحن بنعرف انه كل نهج بيطلع طبعا بيكون بينتقد المرحلة اللي قبله وبينزل شيء جديد، يعني في كل مرة في طرح جديد وإلغاء للقديم. تنشوف شو التغييرات اللي حصلت في طرق تعليم اللغة الثانية. قلنا انه في كونفنسيونيل ونون كونفنسيونيل. بدنا نبدا هلا بالكونفنسيونيل، وهن 5. هدول 5 وهدول 5. بديت في تعلم اللغة الثانية هي بمنهج اسمه ميثودولوجي تراديسيونيل، المنهج التقليدي. هالمنهج هذا كان بالقرن التاسع عشر، بيعتمد على القواعد والترجمة والنصوص الأدبية للكتاب. ما كان في شيء اسمه شفهي نهائيا، كانت نصوص كتابية، تدريس القواعد واستثناءاتها. إذن dans cette méthode, l'accent est mis sur la grammaire et la traduction. La langue est conçue comme un ensemble de règles et d'exceptions. فإذن القواعد هي والترجمة أهم شيء. اللغة هي عبارة عن قواعد واستثناءات. هالطريقة كتير كويسة تخرج الطالب متمكن باللغة بشكل قواعدي كويس كتير. فبهالطريقة هاي كانت تعتمد بالقواعد على القواعد الاستنتاجية اللي منقلها ديدكتيف. هاي كنا نستخدمها لفترة قريبة، مع انه هي من القرن التاسع عشر، بس تعتمد على انه نعطي القاعدة ونعطي حالاتها الاستثنائية وبعدين يحل الطالب التمارين. هاي اسمها ديدكتيف، استنتاجية. الشفهي ما في له دور أبدا. رح نشوف كيف مع تغيير المناهج، تغيير النهج التعليمي، عم بيزيد الشفهي وبنقص الكتابي. دايما كفة الشفهي عم بتزيد لأنه الاعتماد على الشفهي أكتر بسبب طبيعة الحياة اللي نحن عايشينها اللي بتعتمد على التواصل. إذا ما كان في شفهي، كان الدور كله للكتابة وترجمة وقواعد، والقواعد استنتاجية. هذا باختصار لا ميثود تراديسيونيل. وكمان بقولوا لا ميثود انديريكت، لأنه اللي طلعت بعدها هي الميثودولوجي ديريكت.
طلعت الميثودولوجي ديريكت حتى تلغي كل شيء تقليدي وتبلش بقى تزيد كفة الشفهية. Le but général est d'apprendre à utiliser la langue pour communiquer. عرفوا إنه أهمية الشفهي وصار لازم نحن نستخدم اللغة للتواصل. هي كانت بديت هالطريقة مع بداية القرن العشرين. طبعا هي ردة فعل على اللي قبله ونادت بأهمية الشفهي. كيف يعني؟ يعني يتعلم الطالب من خلال الأشياء المحيطة فيه والأفعال اللي عم بتدور حوله، لذلك سميناها ميثودولوجي ديريكت. والأهمية صارت على التعلم الشفهي أكثر، والقواعد بعد ما كانت استنتاجية صارت استقرائية. يعني اندكتيف يعني ما بقينا نعطي القاعدة، رح يستنتج القاعدة بعد ما بيشوف التمارين وبيدرسها وبيراقبها، بيعمل اوبسيرفاسيون وبيعمل اناليز وبيشوف ليش كانت هيك وليش صارت هالحالة هيك، شو هي الحالات اللي شفناها تغيرت. لما بيميز بين الجمل وبيقدر بيتوصل هو للقاعدة وبيكتبها بيده، ما عم نعطيها جاهزة. هي الميثود اندكتيف. بس مع ذلك اكتشفوا الانتقاد كان حولها انه لما بيكون الطالب بعيد عن المدرسة او بالعطلة وبيرجع على السنة اللي بعدها رح يكون نسي كل شيء تعلموه بالقواعد وما عم يكتشف كل شيء قواعد فرنسي. لذلك حاولوا يلاقوا طريقة أحدث اللي هي اعتمدت على السمع وعلى الكلام، يعني أعطت الشفهي قيمة أكبر، سميناها ميثودولوجي أوديو أورال. Cette méthode est basée sur les théories behavioristes de Bloomfield, Skinner, qui mettent l'accent sur la répétition comme moyen d'apprentissage d'une deuxième langue. On insiste sur la capacité des étudiants à parler en faisant beaucoup d'exercices structuraux ou des drills dans lesquels il faut répéter des phrases plusieurs fois. هالطريقة هي طلعت بالحرب العالمية الثانية، بلشوا يشوفوا شو هي الطرق اللي لازم لما بينزل جيش بالحرب لازم يتعلم بسرعة لغة البلد اللي هو فيها. فهالطريقة هي اسمها الطريقة السلوكية، behaviorist يعني سلوكية، اعتمدت على نظريات بلومفيلد وسكينر اللي هي نحن بنشوفها في حياتنا بس ما بنعرف انه هي اللي بتخلي تكرار العمل ينحفظ. مثل لما منضل بنكرر قدام الببغاء جملة بصير بيحفظها. لما بحيوانات السيرك بيعلمون يقوموا بحركات وبيكافئون بعد كل حركات بيكررها وبيقوم فيها، بيكافئوه بشي طعموه اياه بقوم بتثبت في ذهنه. لما الكلب بدنا نعلمه كيف يجي لصحن الأكل مرن له الجرس ونحط له صحن الأكل، بيعرف إنه نحن كل ما نرن الجرس رح يجي ويلاقي صحن الأكل عم يستناه. هذه هي التكرار ريبيتيشن، من خلال تمارين، من خلال يعيد ويعيد ويسأل بليزيغ فوا لحتى تثبت. هلا هي طريقة حلوة وأنا بحبها لأنه بتعلم هالطريقة منيح. التكرار كتير كويس، بتثبت الفكرة. لو راح منا أول مرة بتثبت تاني مرة، راح شي منا بتثبت ثالث مرة. هيك بيأكدوا بهالطريقة إنه الطالب بيقدر يتحدث بلغة تانية لما بيعمل تدريبات كتيرة لجمل عديدة. هالطريقة حاولت توفق بين التنتين اللي قبلها، بتشبه شوي الطريقة المباشرة الديريكت، كمان عطت الأولوية للشفهي، عم يشوف إنه الشفهي عم ترتفع قيمته. هالطريقة انوصفت بأنه هي دمج بين الطريقتين، بس طبعا طبيعة الحياة التغيير طلعت بعدها ما ضلت على الشفهي، والكلام السمعي صارت سمعي بصري. فهي صارت ميثودولوجي من الأزقاف اللي هي ستركتورو جلوبال أوديو فيزويل، تشغل كل الحواس. ونحن بنعرف إنه كل ما اشتغلت حواس أكتر كل ما بيكون التعليم أنجع.
La langue est vue avant tout comme un moyen d'expression et de communication orale. L'écriture n'est considérée que comme un dérivé de l'oral. Le non-verbal, gestes, mimiques, etc. est très important dans cette méthode. إذا اللغة صارت هي وسيلة تعبير وتواصل شفهي، والكتابة ما عادت سوى جانب من جوانب الشفهي. الشفهي هذا هو عبارة عن حركات، عن محاكاة، تقليد إلى آخره، وهذا الشيء مهم كتير بهالمنهج. بعد السمع الشفهي بوشر العمل فيه في عام 1960 ل 1979 معتمدينه، اعتمدوا على الصوت والصورة في التعليم، وكان الجيش يستخدمه في التعليم من أجل الإسراع في تعلم لغة البلد الآخر، وهالشي بعد الحرب من خلال الكلمة ضمن الموقف. هي بعد الحرب العالمية الثانية تحت شعار La parole en situation، الكلمة ضمن يعني بتعلم الكلمة لما بنحطه بالموقف، بنحط الطالب في موقف معين بيتعلم الكلمة، وهي عبارة عن مواقف يومية. مثلا رحت على الفرن، رحت عند السمان، دخلت لفلان مطرح، بنحط بالموقف بيتعلم يحكي. مواقف يومية وأشرطة فيديو وكاسات. أما القواعد فكانت عبارة عن تمارين شفهية ونشاطات. هالمنهج هذا انتقده شومسكي لأنه أعطى الشفهي أهمية كبيرة كتير، لذلك طلعت بعد طريقته اللي بعدها شومسكيان اللي هي l'approche communicative، المنهج التواصلي. La langue est vue avant tout comme un instrument d'interaction sociale. هاي الطريقة الأخيرة بالconventionnel. Les tenants de l'approche communicative se basent sur la psychologie cognitiviste marquée par la linguistique chomskienne, et l'apprentissage d'une langue seconde est vu comme un processus beaucoup plus créateur et soumis plus à des mécanismes internes qu'à des influences externes. فإذا منشوف هون صارت اللغة قبل كل شيء نعتبر هالطريقة كوسيلة تفاعل اجتماعي. أنصار هالنهج التواصلي بيستندوا على علم النفس الإدراكي اللي نادى فيه شومسكي في تعلم اللغة الثانية باعتبارها عملية مبتكرة خاضعة لآليات داخلية أكثر من التأثيرات الخارجية. طبعا هدفها الأساسي كان تعلم التواصل باللغة الأجنبية. هالشي كان بعد عام 1970 اللي اعتمدت على الجو دو رول. طبعا نحن هلأ حاليا بالمدارس بنعتمد الجو دو رول بهالطريقة من خلال تمثيل الأدوار. بنقول لهم للطالبين بدكم تتعرفوا، هل بيكونوا قروا نص عن تقديم النفس، بنقول لهم هلأ دوركم صار بدكم تقدموا لبعض نفسكم، كل واحد يقدم نفسه. مثلا التقيتوا انتوا بدك تعزموا لمكان، شو بتقول له شو بيجاوبك. هذا من خلال situation en communication. بنحط الطلاب المتعلم بنحطهم ضمن الموقف الحواري فبتعلموه، والقواعد طريقته طبعا تكون واضحة مبسطة بتعتمد على التواصل. بس كمان كتير ناس انتقدت هالطريقة، قالت ما في تفاعل بين الطلاب بين بعضهم وبين الطالب والمعلم، لذلك انتقلوا لنوع جديد من التعليم بطرق مو منهجية، النون كونفونسيونيل، واحتاروا هن يتدربوا فينا. فهدول هن كمان 5 رح نشوفهم. هدول بنحسهم من حياة العملية الواقعية أكثر ما أنه صار تعليم، كأنه شيء عم يمشي مع حياتنا المعاصرة. الطريقة الأولى ميثود كومينوتير، طريقة المجتمع المحلي، يعني كأني الطالب عايش في الجو، في المجتمع. Le but de cette méthode est d'apprendre aux apprenants à utiliser la langue d'eux comme moyen d'interaction sociale. Donc, la méthode favorise non seulement les formes linguistiques,
mais des exercices qui engagent toute la personne, y compris ses émotions et ses sentiments. هدف الطريقة هو تعليم المتعلم استخدام اللغة الثانية كوسيلة تفاعل اجتماعي. إذا فالطريقة هاي بتشجع مو بس على الشكل اللغوي وإنما على تدريبات يخوض فيها الشخص بانفعالاته بمشاعره كأنه عايش ضمن مجتمعه. هي كمان طلعت بعد العام 1960 واللي بتعتمد مو بس على الجانب الفكري للمتعلم وإنما على كل النواحي بشخصيته في التعلم. والصف بهالطريقة صار مثل المجتمع، والمعلم هو ان كونسيي لينغويستيك، هو الناصح اللغوي اللي بيقوم وبيظبط الأخطاء واللفظ. طبعا كمان رح تطلع في عنا انتقادات له، وبهالطريقة لازم تتوفر عناصر لحتى تتم عملية التعلم. وهالعناصر هي لا سيكوريتي، الطالب لازم يحس حاله مرتاح بأمان، لافيرماسيون دو سوا، تأكيد على ذاته هو كشخص، لاتنسيون انتباهه، لا ريتنسيون طريقة التقاطه للمعلومات حفظه، لا ديسكريميناسيون تمييزه للأشياء. فهدول كلهم ما عاد في تنافس والمتعلم مرتاح لأنه عم تراعي هالطريقة شخصيته ككل وليس فقط نتاجه. طبعا انتقدوها لأنه هي عملية عم تعتمد على المعلم، ما في كتاب، المعلم هو الناصح اللي بده يصحح الأخطاء واللفظ. مو بس هيك، كمان عم يوفر له للطالب الجو المناسب للتعلم، وشوي تاني بيجيب له مخدة وحرام وبيغني له غنية قبل ما ينام. فهذه هي الطريقة الأولى. الطريقة الثانية هي طريقة الصمت. طريقة حلوة للوهلة الأولى بتشد الانتباه بعنوانها لا ميثود par le silence. كيف يعني؟ كيف بده يتعلم؟ بطريقة الصمت. Cette méthode veut montrer à l'apprenant comment utiliser une deuxième langue comme moyen d'expression personnelle de ses pensées, perceptions et sentiments. L'habileté orale est la plus importante au début, mais la lecture est aussi incorporée pour développer une bonne compréhension de la grammaire. L'enseignant reste pour la plupart de temps silencieux. هذا المهم، c'est-à-dire qu'il fonctionne seulement comme facilitateur pour l'apprenant au lieu d'être un modèle. C'est l'apprenant qui doit retenir la nouvelle langue par la concentration, la contemplation et une organisation mentale intensive. شو هالطريقة الصامتة؟ هالطريقة بتوضح للمتعلم كيف يستخدم لغة تانية كوسيلة تعبير شخصية عن أفكاره ومفاهيمه ومشاعره، وتكون المهارة الشفهية هي الأهم في البداية، ثم بتندرج القراءة من أجل استيعاب جيد للقواعد. والمعلم بيبقى صامت، وهذا شيء أريح، يعني بيكون هو عامل تسهيل العمل للمتعلم بدل من أن يكون نموذجا له. والمتعلم هو اللي لازم يحفظ اللغة الجديدة بالتركيز والتأمل والتنظيم الفكري المكثف. هالطريقة طلعت في العام 1963، ومثل الاسم هالطريقة اللي بتعتمد على الصمت لاكتشاف اللغة الأخرى. بصير بيركز وبيحفظ وما في كتاب، بس المعلم بيستخدم ألواح صغيرة مستطيلات عليها كلمات، ألوان، أحرف، أفعال حتى يربط المتعلم بيناتهم، وبتتم بعدها عملية الحفظ واكتساب التراكيب الجديدة. هالطريقة بتنشط ذاكرة المتعلم، بس كمان تعتبر طريقة وصفية أكثر ما أنه تكون تواصلية. ثالث ميثود هي mouvement، حركة. كنا ساكتين هلا بدنا نتحرك، activité. Méthode par le mouvement. C'est une méthode concentrée sur un apprentissage qui accorde une très grande importance à la compréhension orale. La compréhension est jugée acquise par l'observation des activités physiques des apprenants. Pour éviter les inhibitions de l'apprenant, on ne corrige pas les erreurs au début de l'apprentissage. Avant tout, c'est à l'apprenant de parler quand il se sent prêt à le faire.
هالطريقة بتعتمد على التعلم اللي بيعطي أهمية كبيرة للاستيعاب الشفهي. شفنا كل ما عم نعطي الشفهي أكثر، والاستيعاب بيتم من خلال مراقبة النشاطات الحركية للمتعلم. يعني الأستاذ عم يراقب نشاطاته، ولحتى نجنبه للتعرض للكبت ما بنصلح له أخطائه، بنتركه بداية التعلم. بقى في دلال أكثر من هيك؟ وقبل كل شيء المتعلم هو اللي بيحكي لما بيحس حاله جاهز يحكي. ما إنه جاهز خلصنا، ما هو جاهز بنروح معه على البيت مستنى ينطق الجوهرة. وهالطريقة طلعت بالعام 1963، وهي عبارة عن تنفيذ أوامر بتقوي الذاكرة وبتخلص المتعلم من التوتر، لأنه ما في نتاج شفهي بس تنفيذ برودكسيون أورال. هي تنفيذ الأوامر، يعني هلأ أنت بدك تعبر عن نفسك في الموقف الفلاني، هلأ أنت بدك تحكي بالموقف الفلاني، عم نحطه بالموقف وهو فقط عم بينفذ أمر البرودكسيون أورال، يعني يعطي التعبير الشفهي. هالطريقة هي بتطبق على الصغار أكثر من الكبار، لأنها بتعتمد على الحركة أكثر. الطالب عم بيقوم بنشاطات والأستاذ عم بيراقبه. اجت بعدها طريقة نفسية أكثر، هي طريقة الإيحاء، Suggestopédie. Cette méthode est fondée sur l'idée qu'il est possible d'apprendre une deuxième langue en beaucoup moins de temps qu'on le fait d'habitude. La raison est qu'il y a des barrières psychologiques qui bloquent l'apprentissage. Alors, la méthode suggestopédique est très efficace pour supprimer ces barrières en créant un environnement confortable par la musique, l'art, le théâtre et les affiches sur les murs. Cela est censé permettre aux étudiants de se sentir plus à l'aise dans la salle de cours. Alors, ils seront très motivés pour apprendre la langue. دخلنا له الفنون والرقصات الشعبية. ظهرت هالطريقة بالعام 1965 من خلال فكرة إذا زال الكبت بيتم التعلم بوقت أقل من المعتاد، يعني الاعتماد على الناحية النفسية الإيحائية الفعالة لإزالة كل العوائق وخلق جو مريح للمتعلم بظروف مناسبة، فنون، موسيقى، ومن عنا الرقص وملصقات على الجدران لتنشيط الذاكرة اللاواعية. بيقوم بيتعلم المتعلم بدون جهد وبدون ما يحس إنه هو عم يتعلم، وبينسى الصف وساعته. هالطريقة بتستخدم التمثيل والخيال وأي شيء بيلغي الحواجز النفسية. طبعا هالطريقة مو كتير عملية، صعب تطبيقها في الصف، نجيب له الموسيقى والفنون وكلها والملصقات، صعب تطبيقها. طلعت بعدها الطريقة الطبيعية، وهي آخر طريقة رح نقراها نتعرف عليها، l'approche naturelle. Cette méthode pourrait être considérée comme la méthode libre، يعني naturel مرادف لlibre. L'apprenant n'est pas vu comme tel, mais il est plutôt vu comme acquérant. Pour la compréhension de l'écrit, il est responsable de choisir ses propres textes pour son exercice de lecture. Le qualificatif naturel dans cette méthode met en valeur l'absence de tout enseignement de la grammaire ainsi que le recours à la langue première. Le but fondamental de la méthode est de promouvoir la compréhension et la communication. Selon les tenants de cette méthode, la compréhension précède nécessairement la production, tant à l'oral qu'à l'écrit. إذن هي أحدث طريقة ممكن إنه نسميها هالطريقة بالطريقة الحرة، والمتعلم هو المكتسب. ما عاد هو متعلم أبخنون، صار أكيران. وبالاستيعاب الكتابي هو اللي بيختار نصوص يتدرب عليه، بنقول له تفضل هاي نصوص ونقي النص اللي بدك إياه وتفضل اقراه. ظهرت هالطريقة في العام 1977، سميناها طبيعية لأن ما بتستخدم لا تعليم قواعد ولا ترجمة، وإنما بتشجع على تطوير الاستيعاب والتواصل. تستخدم وثائق واقعية صحيحة من العالم الحقيقي، يعني من واقع عالمنا.
داخل غرفة الصف، تعتمد أيضا على الاكتساب من خلال استيعاب ما هو حقيقي وواقعي ويمكن إثباته. كله صار غير فغي. حسب مشجعي هالطريقة فإن الاستيعاب يجب أن يسبق التعبير، سواء كان بالشفهي أو بالكتابي. طبعا نحن هلأ بتدريسنا بالمراحل الثانوية والإعدادية بنعتمد على المهارات الأربعة. بنعطي مهارات شفهية ثم المهارات الكتابية. مهارات شفهية comprehension orale، استيعاب شفهي أولا، ثم production orale، تعبير شفهي ثانيا. مهارات الكتابية compréhension écrite، استيعاب كتابي أول، ثم expression écrite، تعبير كتابي. هذه اللي هلأ نحن عم نمشي عليها بالمهارات الأربعة. فإذا دايما التعبير استيعابه يسبق التعبير، إن كان شفهي وإن كان كتابي. والمستقبل لقدامه الله يعينكم على التجارب اللي عم تطلع، وبانتظاركم أنتم تعملوا لنا ميثودولوجي جديدة تنشوف شو بده يطلع معكم بالمستقبل. وكانت معكم مدام مها، قدمت لكم نبذة عن تغيير المناهج، وبقول لكم au revoir et à la prochaine fois. باي.